معنا شيلا فيلكر. شكرا يا شيلا على الحضور. بل العكس. أريد منك أن تخبريني الآن ما الذي يحدث تحت سطح عالم جبهة الجميع. لأننا كنا نتابع، وسيتحدث بابلو فينوكور لاحقا عن أن هذا الخلاف بين الرئيس ونائبته له محطة جديدة في الشارع. يجب الانتباه لما يحدث في الشارع وما إذا كانت الحركات الاجتماعية الموالية لكيرشنر ستنزل إليه. كريستينا تتعاطف مع هذه الفكرة عندما تغازل اليسار. هناك محطة جديدة تتعلق بالتدابير الاقتصادية القادمة، وتحديدا زيادة تعريفة المرافق العامة، الكهرباء والغاز، وهو شرط أساسي لاتفاق صندوق النقد الدولي. وهناك فصل جديد في أجندة الكونغرس، لأنه في أجندة الكونغرس هناك قوانين معطلة منذ العام الماضي كانت تعتبر جوهرية بالنسبة للرئيس وسيرجيو ماسا، مثل قانون ترويج الصناعات الزراعية أو التنقل الكهربائي وقانون ترويج قطاع السيارات. والآن سترون أن هناك أجندة جديدة للتيار الكيرشنري الذي أرشف تلك المشاريع ولديه أجندته الخاصة. لكن ما أجده أكثر خطورة في رسائل نائبة الرئيس هو أنها، أكرر، تلمح إلى أن ألبرتو فرنانديز قد ينتهي به الأمر بشكل سيء مثل ألفونسين في نهاية الثمانينيات، وذلك بسبب عامل التضخم الجامح ووجود صندوق النقد الدولي. ما أجده في هذا السياق معقدا للغاية هو أين يقف الرئيس، لأن هناك أغلبية من السكان فقدت الثقة تماما في السلطة الرئاسية بسبب النتائج بالأساس، فالحالة الاقتصادية اليوم أسوأ مما كانت عليه قبل عامين، وقد انتخب ألبرتو فرنانديز لتحسين هذا الوضع الاقتصادي. ومن ناحية أخرى، فيما يتعلق بكتلة الناخبين الكيرشنريين التي كانت تدعم ألبرتو فرنانديز حتى الآن، يعطي هذا انطباعاً بأنها قد تبدأ في التصدع إذا كان جوهر التيار الكيرشنري نفسه، كريستينا وبرني ولاروكي، يخبرون الرئيس بأنه معزول وأنه في فقاعة ولا يرى الواقع، وأنه تفاوض بشكل سيء مع صندوق النقد الدولي. إنهم يكادون يقولون له إنه يخون المبادئ التي يتبناها التيار الكيرشنري. كيف يؤثر ذلك بطريقة ما على القاعدة أو النواة الداعمة انتخابياً لهذه الحكومة؟ حسناً، كما تقولين تماماً، لقد قدمت مشهداً أستطيع أن أصفه بأنه لوحة قاتمة. أول شيء يجب أن أقوله لك هو أنه في الرأي العام تستغرق الأمور وقتاً أطول قليلاً حتى تتضح الصورة. أول ما يجب ملاحظته هو أن هذا الشهر كان بالفعل شهراً عالي التأثير على شخصية الرئيس وعلى صورة الإدارة، أي على تقييم الأداء الحكومي. وبدأنا نرى بوضوح إعادة التشكيل للهوية، وهذا الرفض المتبادل، إذا جاز التعبير، بين الفاعلين الرئيسيين في الحكومة، أليس كذلك؟ بين ألبرتو فرنانديز وكريستينا. كيف ينظر إلى ذلك؟ حسناً، هناك قطاعات، ربما ناخبون مترددون، وهم شريحة كبيرة من السكان، لا تزال تراهم معاً. أي أنهم يرون المزيد من الشيء نفسه، صراعات على السلطة، كزوجين يختلفان ويستمران في هذه الديناميكية. لكن أعتقد أن الجديد في هذا السياق هو أن شريحة مهمة جدا من الكيرشنرية المتشددة بدأت تنظر لفرنانديز كطرف آخر، كشخص خارج الائتلاف. أي أنهم بدأوا يرون الائتلاف، لنقل، في وضع حرج. في مجموعات التركيز فوكس جروبس، يقول البعض إنه خائن لأفكار الكيرشنرية. حسناً، تظهر فكرة أنه لم يختر المسار الذي كان ينبغي عليه اختياره. أي أن التباين أو التوتر بين خطاب نائبة الرئيس وألبرتو فرنانديز بدأ يظهر ويصبح ملموساً. والأمر الآخر الذي يجب ملاحظته هو
ما هو مستوى التأييد داخل الرأي العام؟ أي ما هو مستوى التأييد اللازم لكي تظل الحكومة قائمة؟ لقد كان شهرا سيئا للغاية تلقت فيه الإدارة ضربة، وعندما نفكر فيما هو قادم، فمن المحتمل أن هناك وعيا قويا بانقطاعات التيار القادمة، وهذا بدأ يظهر في استطلاعاتنا. 7 من كل 10 أرجنتينيين يعتقدون أنه ستكون هناك انقطاعات. هناك وعي واضح جدا بوجود إجراءات تقشفية. قررنا استقصاء ما تعنيه هذه الإجراءات لنرى ما إذا كان هناك فهم واضح لما يقصد بالتقشف. وبالفعل، التقشف يعني أنه سيكون هناك أقل، المتاح أقل، وهناك القليل لتوزيعه. وبالفعل عندما نقيس ذلك لاحقا من الناحية الكمية، نرى أن شريحة كبيرة جدا من السكان تعتقد أن إجراءات التقشف ستقع على عاتقهم، أليس كذلك؟ لنقل، أي أن هذا التقشف قد يكون محل نقاش، أليس كذلك؟ لنقل إن ما نراه هو وعي واضح بماهية التقشف، لكن لا تزال تظهر نقاشات وكأن الصراع على التوزيع، خاصة في القطاعات الأقرب لام جبهة الجميع، لا يزال مجهولا، أليس كذلك؟ شيء للنقاش. في الواقع، لنقل إنه في اقتصاد تضخمي يتم التعديل طوال الوقت عبر التآكل التضخمي للمعاشات التقاعدية والرواتب العامة والخاصة وجميع الدخل الثابت وبرامج الرعاية الاجتماعية. بمعنى، أتخيل أن هذا أصبح ملموسا بالفعل. لنقل، أنت تقول إنه لا يتم إدراك وجود وضع سيء جدا من الناحية الاقتصادية بسبب التآكل فحسب، بل إن التوقعات للمستقبل ليست جيدة أيضا، أليس كذلك؟ الأمر ببساطة هكذا. لنقل، لديك مشهد درامي للغاية من حيث التوقعات الاقتصادية والشخصية والاجتماعية في آن واحد، وفي الوقت نفسه لديك مشهد فيه ما هو موجود سيء وما هو قادم أسوأ. لنقل، هذا هو ملخص المواطن الأرجنتيني المتوسط، سواء كانوا ناخبي المعارضة أو ناخبي الحزب الحاكم. أعتقد أن هناك جديدين هنا. الأول هو أن الحكومة اليوم في أدنى مستوياتها مقارنة بذروات الأزمات السابقة، مثل صورة أوليفوس واستقالة خنس بسبب فضيحة اللقاحات، وهما اللحظتان الأكثر حرجاً. اليوم الوضع أدنى قليلاً من ذلك، أليس كذلك؟ من تلك اللحظات الحرجة، مما يجعل المشهد صعباً للغاية. العنصر الآخر الذي يجب مراعاته هو أنه في عام 2019 كان مشهد جبهة الجميع عبارة عن كريستينا زائد واحد، بمعنى كريستينا بالإضافة إلى ما يجلبه الآخرون. اليوم، الرئيس أقل بقليل من كريستينا. حسناً، انظر إلى ما تقوله لأنه أمر قوي، أليس كذلك؟ لا، أي شخص لدينا سيكون جيدا. إذا كان لدينا داليساندرو، فهذا جيد. إذا كان لدينا النائب، لكن أخبروني بمن لدينا لأنني بخلاف ذلك لا أعرف بماذا نتابع. انظر إلى ما تقوله. أتقول إن الحكومة تحظى الآن في الرأي العام بموافقة أقل أو برفض أكبر مما كانت عليه في ذروة تراجع شعبيتها إبان فضيحة التطعيم الشخصي VIP، أو حين وقعت حادثة صورة أوليفوس عيد ميلاد فابيولا يانيز في مقر أوليفوس بحضور الرئيس ومشاركته، في حين كان يطالب الجميع بالالتزام بالعزل الصحي بسبب الوباء. الآن، وضع الحكومة غريب، لأن الاقتصاد بعد الوباء والموجة الثانية تعافى بنسبة 10%، أليس كذلك؟ لكن في الأشهر الأربعة الأخيرة تسارع التضخم بشدة، مما جعل مستوى الفقر يتوقف عند أدنى حد له، ورغم خلق فرص عمل، فقد بقي عند مستوى 37%، وهو أعلى مما كان عليه في عهد ماكري. عمال يعيشون في فقر، بالطبع، عمال فقراء، وأنت الآن مقبل على ربع سنوي سيؤدي فيه التضخم إلى تآكل الدخل وخلق المزيد من الفقر. لكن الحكومة أنهت لتوها الاتفاق مع صندوق النقد الدولي. لقد انتظروا عامين ليقولوا: لقد وصلنا إلى هذه اللحظة، ويمكننا خلق توقعات بشأن خطة استقرار، ومع ذلك، فإن الحكومة منهارة تماما أمام الرأي العام، ولا تملك فرصة لخلق أي توقعات، وهي في خضم صراع داخلي شرس مع نائبة الرئيس التي تقول لهم: أنتم ستفشلون، وهذا يؤدي إلى تفاقم الأزمة الاقتصادية والاجتماعية. نعم، وما كنت أقوله هو أنها ليست مجرد أزمة اقتصادية، بل لديك أيضا مشكلة أزمة اجتماعية، وهذا يدفع بالحركات الاجتماعية للنزول إلى الشارع، أليس كذلك؟ بمعنى أن فرضية أن البرامج الاجتماعية تحتوي الفقر المدقع وتكفي لذلك. هي فرضية بدأت تتلاشى نوعاً ما، فعندما تتجول في بعض الأحياء المتواضعة، ترى ظهور وأسواق للمقايضة تقريباً، مشاهد توحي بأن الدعم الاجتماعي لم يعد كافياً.
إذن، لديك أزمات من كل جانب، أزمة اقتصادية، وأزمة اجتماعية، وتهديد لمشكلة الحكم، وتوتر بين هذين الطرفين. أعتقد أن هناك هنا. ما هو تفسيرك لما تريده كريستينا؟ الآن سيخبرنا كلاوديو سلوتنيك كيف في أبريل تسارعت وتيرة رفع أسعار المواد الغذائية. نعم، في أبريل، في شهر مارس، سيصل التضخم إلى حوالي 6%، وفي أبريل تشير بيانات هذا الأسبوع إلى زيادات قوية جدا في أسعار المواد الغذائية. كريستينا وقطاع من الكرشنرية يريدون استخدام العصا الغليظة. هل خرجت الحكومة لتقول شيئا عن التجميد؟ حسنا، هذا أمر سخيف، لكنه يفسر قليلا تلك الفكرة القائلة بأنه يجب إصدار مرسوم ضرورة ملحة لمنع زيادات الأسعار. إذا كان الأمر بهذه السهولة، فلماذا لم يفعلوا ذلك من قبل، ولماذا لا يتم ذلك في أجزاء أخرى من العالم؟ لكن الفكرة التي لديهم هي: انظر، إذا لم تستطع حل مشكلة التضخم، فهاجم رجال الأعمال بكل قوة بالغرامات وقانون الإمداد، أي أن الحكومة تبدو نشطة في ذلك. لكن لماذا تعتقدين أن كريستينا تريد ذلك في نهاية المطاف؟ هل تريد، لنقل، أن تجد الحكومة خصماً أو عدواً تعيد بناء قوتها السياسية من خلاله؟ أم تعتقدين أنها بدأت بالفعل في عملية الانفصال، قائلة إن هذا سينتهي بشكل سيء كما انتهى عهد ألفونسين؟ أريد الحفاظ على رأس مال السياسي بعيداً عما يفعله ألبرتو فرنانديز. لا أعرف إن كان يجب تسميته انفصالاً، لكنه بالتأكيد حفظ للرأسمال. أعني، تحدثنا في اليوم الآخر عن كيفية تآكل رأس مال الكرشنرية الصلبة. كم كانت تساوي الولاء لكريستينا في 2019 وكم تساوي اليوم؟ ما الذي حدث في هذه الأثناء؟ ما الذي حدث مع ذلك الشعور بخيبة الأمل؟ يبدو لي أن ذلك بدأ يظهر. ولاحظ اليوم أن إعادة التحديد الهوياتي أو الظهور الهوياتي للكرشنرية اليوم، بدلاً من أن يتم ضد المعارضة، يتم داخل الحكومة نفسها. إذن، لديك مشهد معقد للغاية في منطق كريستينا، وهو أن هذه الحكومة ليست سيئة فحسب، بل إنها تلتهم الرأسمال السياسي للكرشنرية. ألبرتو فرنانديز الذي يقولون له: أنت حصلت على 4 نقاط في عام 2017. حسناً، هذا جيد. أنا في هذه النظرة أرى الأمر غير عادل بعض الشيء، لأن ذلك. أنا أحاول أن أفهم. ما هو منطق نائبة رئيس تهاجم رئيسها بشراسة، وكما تقول، هي مشغولة بانتقاد إدارة ألبرتو فرنانديز اليوم أكثر من مواجهة المعارضة؟ في الواقع، تحاول المعارضة بأي ثمن دعم الرئيس ومرافقته. الآن، سينضم إلينا بعد قليل ماريو نيغري، الذي يتبنى هذا الطرح مع بعض النواب وأعضاء مجلس الشيوخ الآخرين، والذين يبدون أكثر توازناً ممن هم داخل الحكومة نفسها ويهاجمون الرئيس. هل تعتقد أن كريستينا تفكر حالياً بأن هذا الشخص يلتهم رصيد السياسي، وأنه يدمر الرصيد السياسي الذي كان موجوداً؟ هي لا تفكر في ذلك يا ماكسي، هذا أمر واقع. هذا واقع، هذا حقيقة واقعة، بمعنى، هذه ليست مشكلة تفكير من عدمه. الأمر هكذا، هذا ما يحدث في الطريقة التي يتم بها ترتيب المشهد والرؤى اليوم، إذا جاز التعبير. أي أنه عندما لا توجد قياسات دقيقة، فهذه ظاهرة تحدث في الآونة الأخيرة، تماماً مثل كيفية التهام التضخم للقوة الشرائية، أليس كذلك؟ التعديل عبر التضخم، فكرة التعديل عبر التضخم هي فكرة لا يستوعبها الجميع تماماً، لكنها شيء يجرب ويعاش ويشعر به، أليس كذلك؟ لا، أقصد ربما لا يوجد تفسير منطقي، ولكن هناك التجربة اليومية المتمثلة في أن الشهر لا يكفي حتى آخره، أليس كذلك؟ المجتمع الأرجنتيني الذي اعتاد على نظام تضخم بحدود 25%، مع تذبذبات في بعض الأزمات عامي 2014 و2016 وصلت إلى 40%. حسناً، السنوات الأربع الأخيرة كانت ضمن نظام تضخم بنسبة 50%، في 2018 و2019، وفي 2020 تباطأ الأمر لأن كل شيء كان مغلقاً ومتوقفاً. في عام 2021 عاد إلى 50 أو 51%، لكن في الربع الأول من هذا العام، نحن على مستوى أعلى، إذا جاز التعبير. نحن في مستوى من تسارع التضخم، وسنرى كيف سيمضي العام، لكن إذا قمت بحسابه سنوياً فهو أعلى مما كان عليه سابقاً. أنا أعتقد فيما يتعلق بهذا الأمر أن المشكلة ليست في ديناميكية التضخم بحد ذاتها، فالأرجنتيني يعرف كيف يتعايش مع التضخم. بالطبع عندما يصل إلى مستويات أعلى، يكون له تأثير على صغار التجار وأصحاب الأجور. أقول، هذا واضح تماماً، أليس كذلك؟ صاحب المتجر الصغير لا يستطيع تعويض بضاعته عندما يتسارع التضخم بشكل مفرط، فهو يلتهم رأس ماله. كل هذا موجود، لكن الأرجنتيني بشكل أو بآخر
يعرف كيف يعيش مع التضخم. المشكلة هي فقدان القوة الشرائية وليست في نظام التضخم ذاته. يعني إذا كانت القوة الشرائية تتماشى مع التضخم، فالمشكلة هي أن هذا لم يحدث، أليس كذلك؟ لنقل إن القوة الشرائية في ظل هذه المستويات من المستحيل تماما تعويض أي شيء، بل أكثر من ذلك، من المستحيل الوصول إلى التعويض، وهذه هي النقاش الدائر دون الذهاب مباشرة إلى ما يقوله الكتاب الذي تنصح به كريستينا ألبرتو فرنانديز، لكن كريستينا تنصح به بشكل عكسي. لأن ألبرتو فرنانديز يحاول في نهاية المطاف القيام بما فعله فريق سورويل في وقته، حيث اتفق مع صندوق النقد الدولي، واضعا نوعا من المرساة في الاتفاق. لكن بالطبع كريستينا أتخيل أن الطرح الأساسي في الكتاب مختلف. انظر ماذا حدث لام ألفونسيني الذي لم يواجه المؤسسة الاقتصادية، وانتهى به الأمر بالتفاوض مع صندوق النقد الدولي والتفاوض مع المؤسسة الاقتصادية المحلية والدولية، وانتهى به الأمر في التضخم الجامح. من الواضح أن الواقع أكثر تعقيدا بقليل من تلك الرؤى المبسطة للغاية، أليس كذلك؟ لكن ما أحاول فهمه قليلا هو ما الذي تفكر فيه نائبة الرئيس من حيث المنطق السياسي بالنظر إلى المستقبل. حسناً، انظر، سأقول لك شيئين. أولاً، أعتقد أن إحدى الأفكار الكامنة في تلك الإيماءة وفي التوصية بالكتاب هي: انتبه، إذا اضطر صندوق النقد الدولي إلى التخلي عنك، فسوف يتخلى عنك، أليس كذلك؟ لأننا هنا يجب أن نتذكر أن هناك نظرتين، أي نظرتان متناقضتان حقاً فيما يتعلق بكيفية الوصول إلى عام 23. لدى كريستينا نظرية مفادها أنه مع وجود الصندوق بالداخل لا يمكن الوصول إلى عام 23، بينما يؤكد ألبرتو عكس ذلك تماماً. أحتاج إلى هذا المتنفس الذي سيمنحني إياه صندوق النقد الدولي للوصول إلى عام 2023. أعتقد أن تلك العبارة، إذا اضطروا إلى التخلي عنك فسوف يتخلون عنك، أعتقد أنها رسالة ضمنية في تلك الهدية، أليس كذلك؟ في تلك الهدية المحبة. لكنني سأعود إلى هذا لاحقا يا جيلان، لأنني أعتقد أنها ليست مجرد رؤية، بل هي بالطبع رؤية سلبية للغاية تجاه المستقبل. الفكرة ذكرها ماكسيمو كيرشنر في وثيقة، ثم قالها أوسكار باريلي في وثيقة أرفقها بالمناقشة في مجلس الشيوخ، وتنقلها الرئيسة، قصدي نائبة الرئيس، وهي فكرة أن هذه الديناميكية تؤدي إلى تفاقم الأزمة الاقتصادية والاجتماعية. بل، وسأعود إليك في هذه النقطة، أعتقد أن كريستينا، كما كنت تقول أنت أيضاً، تشعر بقلق بالغ، ليس فقط لاعتقادها بأن الأمور ستتفاقم، بل لأن السردية تتفكك بعد أن تخلى ألبرتو فرنانديز عن فكره المواجهة، أو أن هناك مسؤولين عما يحدث هنا. الرسالة هي: الرئيس ليس مثلنا، الرئيس ليس مثلي، هو لا يحمل هذه الأفكار. إنها رسالة واضحة، رسالة تعتمد على التمايز. نحن كيانان مختلفان، لنقل إننا نفكر بطرق مختلفة ونؤمن بأشياء مختلفة. ويبدو لي أن هذه الرسالة، رغم بساطتها وقوتها، هي ما تريد إيصاله للمواطنين، وأعتقد أن المواطنين بدأوا في سماعها، بمعنى أن الناخب الأقرب لعالم الكيرشنرية بدأ يسمعها، وبدأ يستوعبها، وبدأ يأخذها بعين الاعتبار. وأعتقد أن هذا جزء من الصعوبات التي سيواجهها الرئيس فرنانديز مستقبلاً. حتى الآن، لا يوجد انقطاع كامل في المشهد السياسي. نحن نرى أيضاً بوادر لتهدئة الأمور، أليس كذلك؟ أعني، نعم. وأيضاً، لنقل إن ماكسيمو لم يلقي خطاباً، وأعني عندما تمت الموافقة على اتفاق صندوق النقد، نرى الكثير من الإيماءات، فإذا أرادوا إشعال الموقف، يمكنهم فعل ذلك بسرعة أكبر، لكن الأمر لم يصل إلى الشارع، والمواجهة لم تنتقل إلى الشارع بعد. أجل.